مقتل شابين بحمص كمان، رجما بالحجارة. شفتوا أقسى من هيك إجرام؟ أكثر من هيك قهر لأهاليهم؟ رجما بالحجارة شابين فقط لأنهم من الطائفة العلوية، ولم يرف جفن لأي حدا. تحركت الدنيا كلها مشان جريمة بني خالد. الله يرحم اللي مات. كل الجرائم يعني يندى لها الجبين. حياة الإنسان ما رخيصة، وما بصير حدا يتعدى عليها مين ما كان يكون. بس يعني مو معناتها أنه أنا فلان لازم أيم الدنيا وأقعدها، وبدل الواحد اقتل 1000 وفلان يموتوا وينتسوا، ولا حتى لا دولة ولا قانون ولا البشر ما حدا يسأل عنهم. لا، ويمكن في كتير بيطبلوا بيهللوا إنه هذا حق عم ياخدوا بالتار من النظام السابق. عنصر أمن عام عم يحاول يطمن المدنيين ويقول لهم إنه الأمور تحت السيطرة، ومشهد هجوم على أحياء مدينة بحمص كرد فعل على جريمة ببلدة زيدل اللي راح ضحيتها رجل وزوجته ببيتهم بطريقة بشعة وما بتترك مكان للشك ببشاعة. وفي مشهد ثالث ما حدا شافه وما وصل منه غير اسمين: محمد صالح العلي ووسام ظاهر العلي، شابين من حمص من الطائفة العلوية. الخبر المتداول إنهم انخطفوا من حي الزهراء وانقتلوا رميا بالحجارة ببساتين الوعر. وحتى ما تقول إنه الخبر ماله صحيح ومفبرك، هي الشيخ عبد الملك الأتاسي ابن مدينة حمص عم يأكد الرواية. قبل يومين حصلت جريمة مروعة جدا جدا لشابين من أبناء الطائفة العلوية، وأنهما رجما بالحجارة. هذا الكلام قبل يومين، وسجلت ضد مجهول شابين يافعين عندما قامت الثورة السورية المباركة، كان عمر أحدهما 5 سنوات. جريمة الوعر سبقت جريمة زيدل، ولكن المشترك بين الجريمتين هو الرمي بالحجارة. بجريمة زيدل قبل ما يبلش تحقيق في حدا قرر انه كل الاهالي المختلفين طائفيا فجأة صاروا متهمين، وقرر هو ينفذ عدالته بايده. وبجريمة الوعر ما طلع ولا تصريح رسمي يحكي ولا حتى يتبنى الخبر او ينفيه. رواية بقيت معلقة وضعيفة وما قدرت تنتشر لانه كتير روايات سبقتها وطلعت مزيفة او مضخمة. اما بجريمة زيدل فالإعلام الرسمي فتح بث مباشر حكى عنها مسؤولين سياسيين أمنيين، وغطتها الإخبارية السورية وسانوا كل معرفات الدولة. بجريمة الوعر ولا كلمة رسمية ولا حتى إشارة. بزيدل العبارات الطائفية اللي انكتبت على الجدران ما بتمثل العقيدة الدينية للعلويين ولا حتى بتشبه لغتهم الدينية، ومع هيك رد الفعل كان طائفي وانتقامي. وبالوعر غياب الصورة الحقيقية واستخدام صورة مولدة بالذكاء الاصطناعي خلى الرواية محل السخرية بدل ما تكون محل إدانة. بعد جريمة زيدل انتشرت مشاهد الاعتداء على أملاك المدنيين وسوق الناس من محلاتهم وشوارعهم. عين وحدة قديه اختطفت نساء، قديه اختطفت أطفال، قديه سرقت محلات وحرقت من منازل وبيوت وسيارات وانتهكت أعراض، وانقتلوا ناس من كل الأعمار، أطفال ونساء وشيوخ، بالسويدة، بحمص، باللاذقية، بطرطوس، بريف دمشق، وما زال يعني هي مسلسل القتل مستمر، وعلى الهوية وعلى الطائفة، وبتحريض يعني لا مثيل له من قبل جهلة لا عندهم أخلاق ولا عندهم شرف ولا عندهم دين ولا عندهم أي شيء. بس وين الدولة؟ يعني أنا بقول وأنا خجلانة إنه دولة، يعني لأنه ما في أي مواصفات أو معايير بتقول إنه سوريا دولة. العالم فلتانة بالشوارع، سلاح بالشوارع، ما في سلطة ولا على فصائل ولا على أفراد، ولا في محاسبة لا لأفراد ولا لهي، والقانون والعدالة قصدي القضاء لا فلان غير لفلان حسب الطائفة. يعني إذا كانت طائفتك من المرضي عنهم فبراءة، حتى لو بتكون برقبتك 1000 زلمة عادي ولا يهمك. بس إذا كنت من غير طائفة وحتى لو كنت بريء بدنا نحملك الذنب وبدنا نحاسبك ونعاقبك وما بننسى لك إياه، لأنك شو كنت من الزمن الماضي أنت. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني لأيمتى الوضع رح يستمر بهذا الشكل؟ النزيف الدموي، شلال الدم اللي عم يكون بسوريا بدون أي تعقل، بدون أي إحساس بالذنب أو المسؤولية. إمتى بدها تتحرك الدولة لحتى تثبت وجودها أنه هي دولة وتوقف هذا النزيف الدموي؟ الله أعلم.